السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم في حلقة جديدة ودرس جديد. تعلم رسم المناظر الطبيعية بطريقة احترافية بالفرشاة. في البداية غندير طلاء للوحة كاملة بلون خليط من البنفسجي والأزرق. شوفوا الدرجة ديال اللون. غنحاول نملأ اللوحة كلها باش نحصل على لون موحد في اللوحة ديالي، وكنديرو كفراش باش نبدا التفاصيل الاخرى اللي كتعلق بالظل والضوء. عملية الطلاء بأي فرشاة ممكن نديرها، بشرط تكون كبيرة شيئا ما، عندها حجم كبير، لأن رغم أن المساحة صغيرة كنبغي نسرع الوتيرة ديال الطلاء. الآن غندمج لونين، اللون الأسود واللون نفسه اللي درت في اللوحة، وندير تضليل من الجوانب. الأركان بأربعة غندير عليهم هاد الطبقة ديال اللون باش نحظى بواحد التضليل من الجوانب ديال اللوحة. لاحظوا درجة اللون، ولاحظوا العملية ديال إدماج هاد اللون مع اللون اللي هو فراش بدون ما ندير شي إدماج قوي. المهم غندير اللون فقط، ثم غنخفف اللون اللي درته في الاول اللي هو ازرق وبنفسجي بالابيض، ونضيف عليهم الاصفر. عطاني هاد الدرجه. رسم سحب في السماء، فرشاة الانجلو كالعاده. ولا لاحظتوا دائما كنحاول نخدم بنفس التركيبه ديال الالوان كما دائما. هاد الدرجه كتناسب ليا درجه اللون اللي في الفراش، لذلك درتها سحب. وعمليه تلوين السحب درتها والصباغه لتحت باقا ما نشفاتش باش تندمج درجه اللون مع اللون وما يبقاش اللون قوي، لذلك تعمدت ندير هاد العمليه بسرعه. شوفوا المستوى اللي كنحاول نوزع فيه اللون ديال السحب، ثم غنضيف طبقه اخرى الفوق مره اخرى باش نبدا نخفف في اللون، يبان ليا لون متدرج الى الاضاءه. من بعد غادي نستعمل اللون الابيض باش نعطي اضاءة في الاخير، ثم نوزع اللون لتحت وندمجو بالاصبع كيف ما كتشوفوا. نبدا نوزع في اللون الابيض من الفوق. شوفوا كيفاش غادي نبدا نوزعو، مجرد خطوط صغيرة من الفوق، وغنمشي على طيلة هذا الخط الافقي ديال السحب اللي رسمت. نمشي بفرشاة لسان الطير، نحدد اضاءة خفيفة فقط باش تبان ليا الاضاءة منعزلة ومحددة بالضبط، باش دائما تكون الاضاءة منعكسة على واحد الجهة وتبان الاثر ديال الانعكاس في نفس الزاوية. لذلك نحددها بهذه الطريقة. ولاحظوا كيفاش كنوزع لون الاضاءة مرة اخرى لتحت باش كذلك يظهر لتحت انعكاس ضوئي لهذا السحب. لاحظوا العمليه اللي غندير فيها غطاء ديال القنينه ديال الصباغه، وغادي نلونها، وبالجوانب ديالها غنحاول نحدد الشكل ديال القمر. كيف ما كتشوفوا كتجيني العمليه سهله ديال الطلاء. ثم ندير لون ابيض، نكرر عمليه الطلاء مره اخرى باش يبان اللون الابيض ويظهر قوي، لان هذا قمر خاصو يبان بالشكل ديالو باللون ديالو. لذلك نحاول نكرر عملية الطلاء ونكرر اللون باش يبان اللون الابيض قوي ويعطي الاضاءة ديالو الانعكاس في المنظر. نبدا نوزع الان في اللون اسود بنفسجي وازرق. ندير حشائش مروج على الجوانب ديال هاد البيت اللي غيكون هنا. عملية تخطيط ديال البيت لم ادرجها في الدرس، لذلك كتبان واحد خطوط خفيفة ديال البيت على الجوانب ديالها. كنحاول نحدد هاد المروج وهاد الحشائش بهاد اللون بفرشاة الانجلو. لاحظوا العملية ولاحظوا هاد الضربات. غنحاول نملأ مثل هاد الضربات هاد الجزء كله الاسفل بنفس اللون. غنحدد هنا بعض الانعراجات اللي كاينه في الارضيه. هذا منظر مثلج، لذلك درت الخلفيه زرقاء بهذا الشكل، وغنحاول ندير لون غامق الان في اللون الاسود ونفس الخلفيه ديال اللون اللي هي ازرق وبنفسجي باش ندير تضليلات
لجوانب وبعض الحشائش، بحيرة غتكون لتحت. المهم غادي نحاول نغني هذا الجزء كله بهذا اللون باش نحدد بعض التضليلات اللي غتكون فيهم اضاءة في الاخير. شوفوا الخطوط اللي غادي نبني الان والضربات اللي غادي نبني غادا تعطيني شكل غني بمروج وحشائش كما قلت. ولاحظوا كيفاش كنحاول نغني هذا اللون هنا في هذه المساحة بفرشاة الانجولو، ثم ندير تحديدات لتحت ديال بعض الانعراجات كما قلت، وبعض الحفر وبعض الزوايا والتشققات، لان هذه ارضية لتحت. الان غادي نلون البيت باللون اسود بفرشاة الانجولو. وشوفوا لاحظوا، حاولوا تشوفوا معايا الخطوط اللي خفيفة. نحاول الان بهذه العمليات اللي كندير نحدد كاع الاشكال اللي غادي نبني عليها المنظر الطبيعي ديالي. اولا ندير لها لون الظل ونحدد الزوايا ديالها والابعاد ديالها. كيف ما كتشوفوا البيت غادي ننهيه باللون اسود. شوفوا الوضعية ديالو في المنظر كيفاش داير، الشكل ديالو، الحجم ديالو، باش تعرفوا حتى الابعاد وتاخذوا فكرة ديال البيت والابعاد ديالو. لتحت بحيرة غادي ندير لها طلاء باللون اسود وبنفسجي وخفيف ازرق. شوفوا كيفاش غنلونها من الجوانب، وضفت لها حتى اللون ابيض باش نخفف طبقة اللون. ثم نفس اللون غادي نوزعه الفوق وندعم الحشائش. غنغير على اللون لان طبقة اللون خاصها تكون متغيرة على حسب الانعكاسات الضوئية، لذلك نخفف احيانا ونحاول نزيد نقوي اللون احيانا. وهنا دائما راه كتكون تغيرات وانعكاسات ضوئية، ما لازمش يكون عندي لون واحد. شوفوا الان هاد الطبقة ديال اللون اللي درتها لتحت في البحيرة خففتها مرة اخرى شيئا ما وضفتها هنا تحت البيت. ثم غندير لون بني على الجوانب نبني به حشائش ورسم به حشائش. شوفوا الطريقة ديال رسم الحشائش بفرشاة الانجولو، نوزعها في الخلفية ديال البيت. ندير الطبقة الأولى ديال هذا اللون، من بعد غادي نرجع باش ندير الألوان الأخرى. الآن باللون أسود غنرسم جذوع ديال الأشجار أو أشجار بجذوعها فقط بدون أوراق، لأن هذا فصل الشتاء كما ترون. كاين ثلوج هنا، المنظر ليلي. شوفوا الجذوع بفرشاة لسان الطير. نحاول نغني الجذوع الرقيقة في هذه الشجرة كيف ما كتشوفوا. ندير جذوع كثيرة غتكون بجانب البيت، ثم غادي نغني ما تبقى من الخلفية ديال البيت بجذوع أشجار على الجوانب، ودائما باللون الأسود لأن اللون الأسود قوي وهو اللي كيناسب مثل هذه المناظر الليلية أو مناظر الغروب في رسم مثل هذه الأشكال، الأشجار وبعض العناصر اللي كتكون منعكس عليها الإضاءة والألوان اللي كتكون غامقة أو دافئة، كتعطي اللون الأسود في هذه الخلفية كما ترون. نحاول نرسم شجرة أخرى على الجهة اليسرى موازية لهذه الشجرة، ونمشي كذلك للجهة اليمنى باش أرسم أشجار أخرى. نحاول نغني كما قلت الأشجار بهذه الجذوع الرقيقة على الجهة اليمنى كذلك. لاحظوا كيفاش غنبدا. بالنسبة لهذه الأشجار اللي على الجهة اليمنى الحجم ديالها مختلف، وكذلك الوضعية ديالها في المنظر مختلفة. شوفوا كيفاش مائلة، لأن الوضعية ديال الشجرة بالنسبة للمنظر هكذا. غنرسم عليها شجرة موازية لها تقريبا نفس الوضعية، مائلة شيئا ما. المهم اللي غادي نحاول نديره هو أنني غنغني هاد الأشجار بالجذوع، لأن الشكل ديال هاد الأشجار هكذا مليئة بالجذوع، جذوع رقيقة متشعبة على الجوانب. ولاحظوا كيفاش فرشاة لسان الطير كتساعدني بشكل كبير في رسم مثل هذه الأشجار، لأن مصنوعة لهذا الغرض، سلسة ولينة في رسم مثل هذه التفاصيل ديال الأشجار. لذلك كنصح أحبابي دائما لكل فرشاة أو لكل ضربة فرشاة خاصة بها. ولاحظوا طريقة
والعملية كيفاش تمات مع فرشاة لسان الطير، لأنني دائما كنحاول نختار الفرش اللي غادي تساعدني في مثل هاد الضربات. كنحاول الآن نبدل اللون، نضيف لون بنفسجي وأزرق باش ندير جذوع موازية للجذوع الأولى اللي هي باللون الأسود، باش تعطيني واحد الانعكاس ضوئي، وفي نفس الوقت نعطي لكل جزء في المنظر الطبيعي ديالي تعدد لوني وغنى لوني. لذلك كنحاول نغني كل طبقة بطبقة موازية لها، نخفف دائما اللون ونضيف لون آخر. هنا كنحاول نحدد اللون اللي درته مع الجذوع نديرو في الجوانب ديال الجذوع اللي لتحت، الجذوع الكبيرة. ولاحظوا كيفاش عطى الآن تغيرت طبقة اللون الأسود، أصبح بنكهة أخرى. لاحظوا كيفاش كيبان عليه الانعكاس خفيف ديال اللون ديال الخلفية ديال المنظر اللي هي الأزرق والبنفسجي والأسود. نحاول نوزع بعض الحشائش في خلفية هذا البيت بنفس اللون اللي درته كإضاءة للأشجار. لاحظوا كيفاش كنحاول نغني اللون هنا ونداخل ما بين اللون والألوان الأولى، ثم غادي نرسم المدخنة ديال البيت باللون أسود، نمشي على نفس اللون اللي درت في اللون العمق ديال هذا البيت، مدخنة على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى. نجيب الآن اللون أصفر وأبيض، دمجت لونين الأصفر والأبيض، نوزعو لتحت باش نبدأ الرسم في ثلوج. هذا الفراش الأول ديال الألوان اللي غادي نبدأ نوزع فيها من بعد. ندير مساحة فقط، من بعد غنبدا نغير في اللون باش ندير واحد الغنى لوني نبين فيه الثلوج والانعكاسات الضوئية. ندير فيه ألوان أخرى اللي من نفس عائلة ألوان المنظر، تعطي انعكاسات أخرى ديال لون القمر واللون ديال الخلفية ديال هاد المنظر. لذلك غنبدا خطوة بخطوة كيف ما شفتوا. هاد اللون نوزعه ونعطيه المساحة ديالو باش ننتقل للون آخر. ولاحظوا كيفاش الدرجة ديال اللون، يعني ماشي أصفر 100%، بعد ما ضفت ليه الأبيض وتدمج مع اللون عطى طبقة أخرى. شوفوا طريقة التوزيع بفرشاة الأنجولو. ثم غادي نخفف نفس اللون ديال الخلفية اللي هو الأزرق والبنفسجي بالأبيض، ونضيف عليه الأصفر باش نوحي بأنه راه لون قريب من اللون، لأن ملي كتدخل الأصفر كيكون جار من اللون اللي درته في الأول. نوزعه في الخلفية ديال البيت باش نبين ثلوج، وكذلك نديرو مع اللون الأصفر لأمام، نوزعو حتى هو بكمية قليلة باش نحافظ على لون الانعكاس الضوئي للعناصر الأخرى اللي في المنظر، ونعطي لكل لون حقه من الانعكاس. لاحظوا الزوايا اللي درت فيها هذا اللون، ثم نخففو وندير فوقو طبقة. لاحظوا تقريبا راه كيوحي لي اللون الأصفر لأنني داير فيه اللون الأصفر. ثم غنبدا نحدد باللون الأسود بعض التضليلات غنبين فيهم بعض الانشقاقات وبعض الحفر اللي غتبان في هذا المنظر باللون الأسود. واللون الأسود كما قلت لون عميق في تحديد هاد ألوان الظل، لأنه هو الأصل في لون الظل، لذلك خصني نستعملوه هنا بقوة. ولاحظوا مني غنبدا نوزع فيه كيفاش غيبدا يبان المنظر، غيتحدد تماما، هو اللي غيعطيني الفارق. لون أسود هنا غادي يحدد لي المعالم ديال المنظر الطبيعي ديالي بشكل كبير. غندير هنا على الجهة اليمنى بعض التضليلات ديال الحشائش وبعض الصخور والأحجار. لاحظوا كيفاش غنبدا نحدد فيه معالم المنظر بهذا اللون. ضربات غنحاول نوزعها بميزان. لاحظوا الخلفية ديال البيت تحت الأشجار مباشرة، ضفت على اللون الأسود اللون الأزرق وبنفسجي مرة أخرى باش نوزعو قوي ويظهر يبان كذلك مع الألوان الأخرى قوي في الخلفية. ولاحظوا كيفاش كيحدد لي المعالم ديال العناصر الأخرى. حاولوا تلاحظوا معايا. الآن غنغير اللون، غنضيف دائما لون بنفسجي وأزرق على اللون الأسود، ونضيف عليهم حتى اللون الأصفر باش تبان بعض الانعكاسات ديال الضوء على هاد الطبقة وهاد اللون. الآن غنغير اللون، غنضيف اللون الأبيض على التركيبة
باش نبدا نوزع طبقة أخرى. لاحظوا كيفاش كنغير طبقة من جهة لجهة. مرة أخرى غنضيف اللون بنفسجي على الطبقة اللي درت ونخففهم بالأبيض باش نوزع بعض الحشائش كذلك وبعض التضليلات. شوفوا الألوان كيفاش كنغيرها. الآن غندير اللون بني في الخلفية اللي درت في الأول، وغندير ليه 3 طبقات غنخففهم باللون الأبيض والأصفر. الآن غنوزع اللون الأصفر، غندير حشائش على الجوانب ديال هاد الثلوج باش نبين الانعكاس الضوئي الليلي. هذا انعكاس ضوئي ليلي. ثم نبدا نوزع في الإضاءة للبيت لون بني خفيف غنبدا به في المدخنة. لاحظوا كيفاش كنغني الجهة اليسرى للإضاءة لأن الانعكاس الضوئي جاي على الجهة اليسرى. ثم نبدا في سقف المنزل دائما باللون البني اللي خففته بالأبيض والأصفر. ولاحظوا الطبقة ديال اللون اللي عطى هذا الإدماج. نحاول نوزع شكل ديال ثلوج على الجوانب ديال القرميد. ثم ندير إضاءة لجدار البيت أمام. لاحظوا التوزيع ديال الضوء باللون بني خفيف خففته كما قلت به الأصفر والأبيض. نضيفه بفرشاة الأنجولو. نحاول نحدد بعض التشكيلات اللي كتشوفوا فيها الآن باش نعطي شكل لمنظر البيت. نوزع في سقف المنزل اللون الأبيض والأزرق والبنفسجي. لاحظوا التخفيف ديال اللون اش عطاني. نفس الخلفية ديال المنظر ديالي كنضيف عليه اللون الأبيض تعطيني هاد الطبقة ونوزعها بهذا الشكل. الفوق غنضيف لون الخلفية اللي هو الأزرق والبنفسجي مع إضافة للأبيض خفيفة باش ندير تدرج. غادي نعطي إضاءة باللون الأبيض لجوانب البيت باش نأكد الإضاءة بفرشاة الأنجولو. ولاحظوا اللون الأبيض والتوزيع ديالو وشكل الضربات كيفاش كيعطيوني الإضاءة للمنظر بشكل رائع. نحاول ندير خطوط رقيقة باش يبان لي انعكاس خفيف والإضاءة تبان. ثم نحاول نكرر اللون اللي درته في الأول اللي هو البني، نخففه مرة أخرى بالأصفر والأبيض باش نبين الشكل ديال الثلوج اللي دائبة على سقف البيت. قبل ذلك غنحاول نوزع واحد الإضاءة على الجوانب ديال البيت في الجدار دائما نفس اللون البني كنخففه باللون الأبيض والأصفر باش يعطينا هذه الإضاءة وتبان المعالم ديال الجدار. لاحظوا كيفاش كنحدد بفرشاة الأنجولو. رائعة ضربات فرشاة الأنجولو اللي كتحدد لي الإضاءة بشكل رائع. رسم هنا الباب. لاحظوا الباب باللون البني مع الأصفر والأبيض. ثم النوافذ باللون الأبيض باش نعطيهم الإضاءة. لاحظوا كيفاش كنحدد الإضاءة. ثم نعطي لون آخر باش نحدد الإضاءة أكثر وأكثر. شوفوا الضربات ديال فرشاة لسان الطير مرة أخرى. نحاول دائما ننوع من الفرش باش نغني المنظر ونغني حتى الضربات يبان لي تعدد ديال الضربات في المنظر. الآن غندير لون برتقالي خفيف نوزعه كذلك لأنه غيغني لي المساحة ديال الضوء في هذا المنظر. لون برتقالي هو من الألوان الدافئة اللي كتساعد اللون الأصفر في الظهور. شوفوا مني غنضيفو كيفاش غيبان المنظر الآن. والتوزيع ديال هذا اللون رائع جدا في تحديد الإضاءة الليلية. لاحظوا كيفاش كنضرب بضربات فرشاة الأنجولو نوزعو بشكل خفيف كذلك باش ياخذ نصيبه في هذا المنظر الطبيعي الليلي. غنرسم سياج من الجذوع ديال الأشجار وشوفوا اللون الأسود والقوة ديالو وكيفاش فارض وجوده في هذا المنظر لأن المنظر ليلي. بالتالي الألوان السوداء كتحدد لي شكل المنظر بصفة كبيرة وقوية. لذلك كنستعملو هنا في هذا المنظر
بقوة. ولاحظوا التحديدات اللي كنحدد باللون الأسود كيفاش كيغيروا اتجاه ديال المنظر، وكيفاش كيحددوا ليا الفينيسيو والقوة ديال المنظر والجمال ديال المنظر. الآن غادي نحاول ندعم اللون الأسود هنا بإضافات لهذا الحفار والتشققات اللي كاينه في المنظر، ثم نعطي إضاءة باللون الأبيض وأصفر مرة أخرى باش نعطي توزيعات أخرى. لتحت في البحيرة غندير لون أصفر وأبيض، ثم أزرق وأخضر وأصفر. لاحظوا كيفاش غنبين لتحت الانعكاسات الضوئية في البحيرة، ومن بعد نوزع لون أزرق وبنفسجي وأخضر. نفس الطبقة اللي درت لتحت في البحيرة غنحاول نوزعها باش نعطي لكل لون نصيب. هنا نحدد ما تبقى من الإضاءة في البحيرة، ندير بعض النقط في السماء باش نبين ثلوج، ضربات خفيفة ونقط بيضاء غتعطيني شكل ديال ثلوج في المنظر، ونوزعها هي نيت لتحت باش نختم بها المنظر الطبيعي ديالي. نعطي إضاءة لهذا السياج اللي مرسوم بالجذوع، وفي الجوانب فيها السياج الآخر كذلك الإضاءة فيها لون بنفسجي وأزرق ولون أصفر وأبيض. هنا على الجهة اليمنى نمشي كذلك بجانب البيت باش ندير سياج من جذوع باللون الأسود مرة أخرى، ندير لهم التضليل ديالهم باللون الأزرق والبنفسجي وشيء من أصفر، باش ضروري نعطي الانعكاس ديال اللون الأصفر في هذا المنظر الطبيعي. بعض الرتوشات اللي كتعلق بجذوع الأشجار في الخلفية، والجذوع الأخرى اللي غنعطيها الإضاءة باللون أصفر على الجوانب على الجهة اليسرى لكل جذع. لاحظوا كيفاش عطيت اللون وكيفاش بان اللون، ثم نوزع اللون البنفسجي والأزرق على بعض الجهات اللي كاينين في الثلوج لتحت، واللون الأسود على الجهة اليمنى واليسرى لتحت باش نعطي كذلك انعكاس ضوئي للون الأسود في هذه الجهة، وتبان تحديدات ديال الصخور والأحجار على الجوانب. وهذه هي تقريبا الخطوات الأخيرة في هذا المنظر الطبيعي الجميل الليلي الثلجي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة، خديتوا تقنيات جديدة كما أقول، وعجبكم المنظر الطبيعي كذلك. دائما اقتراحاتكم وملاحظاتكم تركوها لي في التعليقات ونجاوبكم ونتواصل معكم. كنشكركم أحبابي دائما لتشجيعكم وانتقاداتكم البناءة وملاحظاتكم، طلباتكم دائما استجيب لها فورا، إلا اللي ما عنديش لها استطاعة. ودائما أجدد لكم الترحاب في قناة مصدق رسم. استودعكم الله إلى حلقة مقبلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.